আল্লাহু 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 আল্লাহ। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. الصبح بدا من طلعته والليل بدا من غفرته الله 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 فاق الرسول فضلا وعلا أهدى السبل ضلالته الله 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 كنز الكرام مولى النعم هذه الأمم لشريعته الله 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 أبكى الناس على الحساب كل العرب في خدمته الله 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 ساعتي الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته الله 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 لا إله إلا الله.